I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نهضروا فيه على 15 fact ديال التكنولوجيا، يعني 15 معلومة ما غاديش تكون عارفها على التكنولوجيا. اول حاجة، بيل جيتس هو المؤسس ديال مايكروسوفت، وكما معروف على بيل جيتس ديما مبرزط لنا راسنا بالويندوز. والمعلومه اللي غنقول لكم هي ان الدار ديال هاد بيل جيتس هذا، يعني ال design ديال الدار، ما تقادش في الويندوز، تقاد في الماك. ثاني حاجه، 38 سنة خدات الراديو باش يوصل ل 50 مليون مستعمل، والتلفازه خدات 13 سنه، والانترنت خدات غير 4 سنوات باش توصل ل 50 مليون مستعمل. الحاجة الثالثه، اكثر تليفون تباع في العالم واكثر جهاز الكتروني تباع في العالم هو نوكيا 1100. الحاجة الرابعه، كل دقيقة 100 ساعة ديال الفيديوهات كي upload يها شي واحد اليوتيوب. الحاجة الخامسه، 97% من دوك 60 بليون ايميل اللي كتصافط كل نهار، 97% ديالها كيعتبروها spam، يعني دوك les emails اللي غير مرغوب فيهم. 6، كاين تقريبا 7 البليون تاع الناس في الكوكب الارض، 4 البليون منهم عندهم portable، ولكن غير 3 بليون ونص عندهم شي السنان. 7، مايكروسوفت وابل و HP كلهم مشتركين في انهم كيصنعوا الحواسيب، ولكن الحاجة الاخرى المشتركة بيناتهم هي انهم كلهم بداو في كراج. 8، 90% ديال الميساجات اللي كيتصيفطوا يوميا، زعما كاع الميساجات اللي كيتصيفطوا، 90% منهم كيتقراو في تقريبا قل من 3 دقائق من بعد ما وصلوا. 10، واحد المجرم كان غادي يفلت من الفيلة ديالو بسبب فايرفوكس، حيت فاش جاو دوك المفتشين كيقلبوا في l'historique ديال الانترنت عنده قلبوا في انترنت اكسبلورر، ولكن هو كان كيستعمل موزيلا فايرفوكس، وما اكتشفوش باللي راه انه كان كيقلب على كيفاش تسم، كيفاش تقتل شي واحد، حتى من بعد في وسط المحاكمة عاد باش قلبوا موزيلا فايرفوكس ولقاو داك l'historique ديال la recherche تاعو. 11، لمدة 20 سنة الكود ديال الصواريخ النووية ديال الميريكان كان هو 8 الاصفار، وحتى واحد ما قدر يكتشفها. المعلومات اللي عندك في ال PC تاعك كلهم يقدروا يمشيو لي في لحظة واحدة بسبب الاشعه، les particules اللي عندهم واحد l'énergie كبيرة اللي جاية من الفضاء. 13، نينتندو في واحد المدة اكثر من نص ديال التاريخ ديال نينتندو كاملة كانت كتبيع فيه الكارطه. 14، اول site web تقاد باقي كاين لحد الان، يعني باقي خدام لحد الان وباقي في نفس l'URL ديالو ال original. 15، فيسبوك كتخلص على الاقل 500 دولار لكل واحد اكتشف شي ثغره امنية في ال système ديالها. اي واحد يقدر يهاكي ال site تاعها باش يعطي لها هذاك الثغرة فين كاينه. و fact 16 هي علاش ما درناش ال fact 9؟ حيت ما كاينش الويندوز 9. علاش ما كاينش الويندوز 9؟ حيت كانوا des rumeurs قدام اللي كيقولوا بلي راه انه دوك les programmes تاع الويندوز كانوا كيقلبوا، مثلا الا كانت ال version ديال الويندوز كتبدا ب9 كيعرفوه بلي راه ويندوز قديم، يعني ويندوز 95، ويندوز 98. يعني الا داروا ويندوز 9 غادي يخرج لهم غادي يدير لهم شي اخطاء في ال compatibilité مع les applications. وشكرا، كنتمنى انكم تكونوا اكتشفتوا بلي راه داك ال fact 9 ما هضرناش عليه، وتابعوا الفيديوهات تاعنا وان شاء الله غادي يجيو فيديوهات اخرين بحال هادو. شكرا لكم.